السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم في احسن الاحوال. في هذا الفيديو هذا بغيت نشارك معكم هذا المفرش هذا. هانتوما هذا المفرش هذا ديال البراد، وكذلك هذه المساكه ديال البراد كيف ما كتشوفوا كيجينا بحال هكا. الخدمة ديالها كذلك ساهله وما كتاخذش الوقت بزاف. هانتوما كتجينا بحال هكا، كتجي زوينة. المهم خليكم مع الطريقة. اول حاجة غادي نجيب الكروشي. انا عندي نمره 1.5. هانتوما ما كيكونش رقيق بزاف، يعني بين وبين. غنحتاج الخيط على جوج ديال الشعرات، وهنايا كذلك غنحتاج الكروشي رقيق النمرة رقم 12، وكذلك لا تسقلي هذا. غنجيب الخيط ديالي وغادي ندير الدائرة السحريه بحال هكا. وغادي نطلع 3 ديال السنيسلات، 1 2 3. هنا عندي 3 سنيسلات، غنزيد وحده هي 4، ونجي لهنا ندير العمود الثاني. يعني 3 سنيسلات كيعوضوا لي الدور ديال العمود. يعني انا هنا غندير 10 ديال الاعمدة. هنا عندي 3، هانتوما درت عمود سلسلة، كذلك غندير عمود سلسلة، عمود سلسلة، عمود. المهم نكمل الخدمة ديالي حتى نخدم 10. هانتوما هنا عندي 1 2 3 4 5. المهم نكمل 10 ونرجع معكم. هانتوما من بعد ما كنخدم 10 ديال الاعمدة، هانتوما العمود الاول سلسلة، العمود الثاني سلسلة، كنبقى غادي بنفس الطريقة حتى كنكمل هنايا 10 ديال الاعمدة. وغادي نجر هاد الخيط هذا. هنا راه دايرة سلسلة درتها. غنجي لهنا لهاد الفراغ اللي عندي هنا هانتوما، وفي نفس الوقت غنثبت مع هاد الخدمة هادي. غندير منزلقه او غرزه حشو، وهنا غنطلع ب3 سنيسلات، 1 2 3 كيف ما كتشوفوا. غنجي لهاد البلاصة هنا هادي كتشوفوا هنا هانتوما هادي، غندير 4 ديال اعمدة، 1. هانتوما 3 سنيسلات كيعاودوا لي الدور ديال العمود. يعني عندي هنايا 2 3، وهنا كذلك 4 4. هنا عندي سلسلة، وغنجي لهاد الفراغ هنا كذلك غندير فيه كيف ما كتشوفوا. هنا عندي العمود الاول، في نفس البلاصة غندير العمود الثاني، وفي نفس البلاصة غندير العمود الثالث، كذلك ندير سلسلة ونجي لهاد الفراغ اللي هنا، وفي نفس الوقت كنثبت هاد الخيط كنثبته مع الخدمة. غندير 3 ديال الاعمدة، 1 2 3. هنا عندي سلسلة. المهم هاد الفراغات اللي عندي هنا كاملين كيف ما كتشوفوا، هاد الفراغات كاملين اللي عندي هنا غنخدم فيهم 3 ديال الاعمدة، سلسلة، كذلك 3 ديال الاعمدة. المهم في هاد البلايص عندي كاملين. المهم انا نكمل الخدمة ديالي نرجع معكم. هانتوما من بعد ما خدمت في هاد الاعمدة، في هاد الفراغات اللي عندي هنا خدمت 3 ديال الاعمدة في هاد الفراغات اللي عندي هنايا، باستثناء هنايا كنخدم 4 باش الخدمة كتبان ليا في هاد الجهة هادي. المهم نكمل معكم. درت هنا سلسلة وغنجي لهاد البلاصة هنا كيف ما قلت لكم. انا علاش درت 4 باش الخدمة كتبان ليا. غنجي لهاد السنيسله الاولى غندير غرزه منزلقه او حشو فحال هكا، ونطلع بثلاثة سنيسلات، 1 2 3. هنا 3 سنيسلات كيعوضوا لي الدور ديال العمود، وهنا غندير 3 ديال الاعمدة. هنا عندي 2 ديال الاعمدة، 3 4. هنا غندير سلسلة وما نزيرش الخدمة، نطلق يديا ونجي لهاد البلاصة. هنا ندير 3 ديال الاعمدة، 1 2 3. غندير سلسلة ونجي لهاد الفراغ هنا كذلك ندير 3 ديال الاعمدة، 1 2 3. كيف ما كتشوفوا درت هنا 3 ديال الاعمدة. المهم نكمل الخدمة ديالي. هانتوما غنخدم عندي هنايا 3 الاعمدة الاولين، هنا الثانية الثالثة، في الرابعة غنرجع معكم. هانتوما هنا خدمت هادي ما تحسبوهاش، خدموا هنايا 1 2 3 4. غنديروا سلسلة ملي نوصلوا هاد الفراغ رقم 5. هنا غنولوا نخدموا 3 ديال الاعمدة، 1 2 3. هنا غنديروا سلسلة اولى، سلسلة ثانية، وفي نفس البلاصة غنخدموا 3 ديال الاعمدة، العمود الاول، العمود الثاني، العمود الثالث. كيف ما كتشوفوا خدمت هنايا 3 ديال الاعمدة. غندير هنا سلسلة ونطلق يديا ما نزيرش الخدمة. صافي هنا نكمل بنفس الخدمة. هنا عندي 3 ديال الاعمدة في هذا الفراغ هذا. هانتوما عندي العمود الاول، العمود الثاني، وكذلك العمود رقم 3. غندير سلسلة ونجي لهذا الفراغ هنا وندير عمود اول، العمود الثاني، العمود الثالث. كيف ما كتشوفوا بحال هكا، وندير سلسلة. المهم انا نكمل هاد الاعمدة، هاد الفراغات اللي بقاو عندي ونرجع معكم. كيف ما كتشوفوا وصلت هنايا لاخر فراغ. غنجي لهنا غادي نخدم 3 ديال الاعمدة، 1 2 3. هنا غندير سلسلة اولى، سلسلة ثانية، ونجي لهاد السلسلة هنا وندير منزلقه او غرزه حشو. كيف قلت لكم انا كندير 4 ديال الاعمدة باش كتجيني الخدمة مقاده. اما الا درت غير 3 هنا و3 هنا كتجيني هاد البلاصة ناقصه في الخدمة، يعني كتجي الخدمة ناقصه. صافي هنا نكمل الخدمة ديالي بنفس الطريقة. هنا عندي العمود الاول، العمود الثاني، العمود الثالث، كذلك العمود رقم 4. هنا غندير سلسلة اولى، وهنا ما نزيرش الخدمة، ما نزيرهاش. صافي ونكمل الخدمة ديالي. هانتوما 1 2 3. المهم نخدم حتى لهنا نرجع معكم. وصلت لهنا كذلك غندير 3 ديال الاعمدة. انا عندي 1 2 3. هنا غندير سلسلة اولى، سلسلة ثانية، وفي نفس البلاصة غنعاود ندير 3 ديال الاعمدة. هنا عندي العمود الاول، العمود الثاني، وهنا العمود الثالث. كذلك هنا سلسلة ونكمل الخدمة ديالي. بقى غادي بنفس الطريقة حتى نكمل ونوصل هنايا. هانتوما من بعد ما كملت هاد الخدمة كتجيني فحال هكا. صافي هنايا غنعاود عاوتاني نفس الخدمة، يعني هنا في هاد البلاصة هنا وهنا غتبقى نفس الخدمة، يعني ما كاينش اختلاف. كيف ما قلت لكم هنا عندي 2 ديال الاعمدة، العمود رقم 3 والعمود رقم 4. هنا قبل كنا كنديرو سلسلة واحدة، هنا غنديرو 2 ديال السلسلات، هنا 2 سلسلات، وهنا غندير 3 ديال الاعمدة، العمود الاول، العمود الثاني، العمود الثالث. صافي ونكمل الخدمة ديالي كيف ما كتشوفوا. نكمل الخدمة ديالي بنفس الطريقة اللي بديت هنا. غنكمل الخدمة ديالي هنا. قبل كنت كندير سلسلة واحدة، وهنا في هذا الدور هذا غندير جوج ديال السنيسلات، يعني الخدمة ديالي كاملة غتبقى غادية بجوج سنيسلات. الدور ديال يعني غتبقى غادية بجوج سنيسلات، وهنا غتبقى 3 ديال الاعمدة، جوج ديال السنيسلات، وفي نفس البلاصة غنديروا 3 ديال الاعمدة. المهم انا نكملها، ناخذ هذا الطول اللي بغيت ونرجع معكم. كيف ما شفتوا من بعد ما خدمت هانتوما، خدمت هنايا عندي هانتوما واحد، حسبوا من هنا عندي هنا 1 2 3 4 5 ياكو. هنا الخدمة اللي غنخدم معكم دابا هي هادي، هاد الخدمة هي اللي غنخدم معكم دابا. المهم هنا غنجيب الخدمة ديالي، هنا طلعت ب3 ديال السنيسلات، هنا غندير العمود رقم 2، العمود رقم 3، والعمود رقم 4 كيف ما كتشوفوا هنايا. وغندير سلسلة بحال هكا، ونجي هنا غندير 3 سنيسلات، 3 الاعمدة، 1 2 3. عندي هنا 3 ديال الاعمدة، وغندير السلسلة الاولى كذلك السلسلة الثانية، وفي نفس البلاصة غندير العمود الاول، العمود الثاني، وغندير العمود رقم 3. كذلك ندير سلسلة ونجي لهذا الفراغ هنايا وندير العمود الاول، العمود الثاني، وكذلك العمود رقم 3، وندير سلسلة اولى، سلسلة ثانية، وفي نفس البلاصة غندير العمود الاول، العمود الثاني، كذلك غندير العمود رقم 3، ونبقى غادي بنفس الخدمة. هانتوما كيف ما كتشوفوا نبقى غادي بنفس الخدمة حتى نكمل هاد الدور ديالي هنايا، نوصل هنايا في الاخير ونعاود نرجع معكم. كيف ما كتشوفوا من بعد ما خدمت هانتوما الدور جاني فحال هكا. دابا غنخدم الخدمة هنا، غندير سلسلة وغنجي لهاد البلايصه هنايا. هانتوما غنجي لهاد البلاصة هنا هادي كيف ما كتشوفوا، وغندير منزلقه بحال هكا، وندير سلسلة ونجي لهاد البلاصة هنا ونخدم 9 ديال الاعمدة، 1 2 3 4. المهم كملت 9 ديال الاعمدة. خدمت هنايا 9 ديال الاعمدة. غنجي لهاد البلاصة هنا غندير غرزه منزلقه او حشو، وكذلك هنا غنخدم 9 ديال الاعمدة، 1 2. هنا كذلك خدمت 9 ديال الاعمدة، وغنجي لهنا غندير منزلقه او غرزه حشو، ونبقى غادية بنفس الطريقة. يعني هنا في هاد البلايص هنا هادو اللي هنا غنخدم 9 ديال الاعمدة. المهم نكمل ونرجع معكم. هانتوما كيف ما كتشوفوا من بعد ما كملت هانتوما الخدمة كتجيني بحال هكا هاد الشكل هذا. دابا غادي نجيب هانتوما غنجيب الكروشي رقيق، وهنايا الصقلي على 4 ديال الشعرات. غنجي لهاد البلاصة هنا الوسط كيف ما كتشوفوا، وغندير غرزه منزلقه او حشو بحال هكا. من بعد غندير السنيسله الاولى، السنيسله الثانية، غنجي لهاد السنيسله هنا غندير منزلقه، كذلك السنيسله الاولى الثانية، ونجي لهاد السنيسله اللي هنا حداها ندير منزلقه، 1 2، ونجي هنا كذلك ندير منزلقه، كذلك السنيسله الاولى الثانية، ونجي لهاد السنيسلات اللي هنا. Voilà كنبقى غادي بنفس الطريقة حتى نكمل هذا المفرش ديالي كامل كما كتشوفوا. هانتوما كيف ما شفتوا من بعد ما كنخدموا كتجينا الخدمة بحال هكا. هانتوما صافي انا نكمل الخدمة ديالي كاملة ونرجع معكم ونوريكم الشكل النهائي ديال هذا المفرش ديالي. من بعد ما كملت هانتوما خدمت هاد الوريده هادي ودرتها من هنايا وخيطتها بالخيط. هانتوما نتوما تقدروا ديروا اي وريده وتلصقوها هنايا، الاختيار كيبقى ديالكم. وهذا هو الشكل النهائي ديال هذا المفرش هذا ديالي. كنتمنى يعجبكم. هانتوما كنتمنى يعجبكم، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد. السلام عليكم.